طويل عندك شتا فما واقفة في البلاصة. نخلط لها الماء مع الزيت عريح حتى داك الشيء. حتى الشاك ما عندكش على فيها. حضر راسك جدرميه في الطريق. هزني فابور. تحضر تنفوتوهم اصاحبي. راك يعرفوني. شنو يعرفوك؟ ديما يشدوني في الحبس. بارك الله، هز معايا شوفار. الله يجزيك. فين غتنزل؟ كراج علال. كراج علال. الله يحفظك. ارا بسم الله. وكطحن الحديدة. ارا. اسمع. فلوس. ديال البلاصة. ديال اش البلاصة؟ جيتي راكب وصلتك. قلت على خطاف. كيفاش خطاف وانت سوقك؟ جيتي خاطفني ونخلصك. واش وصلتك؟ عطيني رزقي. والله ريال مادي. وراه ما يبقاش لك الريال، راه كتعاود على مخك دابا. ايوا. وتخلصني يا سيدي. والوالد راه كيطير وحيت لي السلسول ديال ظهره. اش هاد الهضرة كتقولي؟ وتخلصني في رزقي. تبقى الجريه راه غندلق امك. وراه غنطحك انا، تخلصني. تسير فحال. وتعطيني رزقي يا سيدي. كيف يا خطاف؟ وتخلصني ماشي سوقك. انا عيط على البوليس. وانت خلصني يا سيدي. صافي يا سيدي الله يسامح سير. انا 800. وصلناك وعطيك 800 كيفاش؟ ديما كنشوفكم تخطفوا البلايص وكنميكو. كنت هاك 400 بلا شوهه بلا والو. سير سلت. هاك. الله يحفظك. الله يعاونك. ارا قر. ما كاينش قر. اسكت هاكا باكي هاك. الله يغرق لك الشقف. باغي تعاون على الليسانس. بول في هذا. الله يتبعك البلا. كويسة. المهم النحس. نار بيضاء. العادي منه. خير. ندوه. امي. السلام عليكم. عليكم السلام. سولوك اخو الله يرحمه. سول. عاد طول ولد عمتي كيشكل. حيد يدك كتعرفني. حيد يدك وهضر. مال ولد عمتك؟ ساكن هنا. كيسكن في هاد الزنقة هادي؟ لا يقول ساكن هنا. فين؟ في دار بيضاء. اش من بلاصة في الدار بيضاء؟ انا ساكن عاد الدفة ديال الحديد اصاحبي. واش في هاد الزنقة هادي فين قال لك هو كيسكن؟ كراج علال. هذا هو كراج علال. ما عندكش l'adresse ديال الدار؟ لا باقي المساج ندرسو حنا. لا l'adresse العنوان باش عاقل على الدار تا. تا هو معروف، واحد الدري رقيق طويل شوية غليظ formé قصير عامر. كاع الناس عامرين وقصار ما نقدرش. خدام في الطيارات اسمه محمد. في الطيارات اسمه محمد. واحد الولد طويل وعنده واحد السنة مقروده من هنا. اييه. وعورتينا يغرق البوك الشقف. ما شناكش اصاحبي. حمار ولا وحش ولا ايوا. اش كيجيك هذاك السيد؟ ولد عمي. والحاج حمد ولد عمك انت. ايه. وراه الصديق ديالي بزاف اصاحبي. بصح. الله يعمر دار هذاك الراجل ولد عمك حميده. والحاج حمد حجو خدام في المطار. ايه. يسكن في كراج علال. ايه. وراه صاحبي يا سيدي. حج. الدار ديالو هي قريبه. حج 4 الخطرات. كان يخون عندنا دجاج بالعروبيات. تعاير فيه راه ولد عمك هذاك اصاحبي. يا اش غادي؟ والله يعمر دار داك السيد. مزيان مزيان. دابا شنو بغيت تشوفو؟ دينا عندو. لا غنعتك دابا غتقول لي موريوني المطار. ملي غتوصل للمطار قول لهم الحاج حمد هو راه كيدير شاف تما. صافي وريو لك الدنيا هنا. نقول لهم وريوني المطار. توصل للمطار قول لهم الحاج حمد. نقول المطار الحاج حمد. سول بعدا على المطار، توصل للمطار قول لهم الحاج حمد. صافي. سلام الله. مطار الحاج حمد. سول على المطار، بتوصل للمطار الحاج حمد. المطار الحاج حمد. هو اسمه الحاج حمد، امتى سموه المطار ثاني؟ لا راه ديك البلاصة اللي خدام فيها هو سميتها المطار، حيت قاعد المطار قول لهم على المحطة. المحطة. الحاج حمد اللي خدام في المحطة. سول بعدا على المحطة. المحطة. توصل للمحطه سول على الحاج حمد. الله يحفظك. سهلة. صافي. المحطة. الله يزيني. المحطة الحاج حمد l'aviation. L'aviation حتى هي راه سميتو نيت. الا قلت لهم l'aviation راه يوريولك. الله يبارك. توصل l'aviation الحاج حمد. الحاج حمد. سلامه. محطة. الحاج حمد المحطة ياك. تسول على المحطة ولا سول على المطار، وحده فيهم قولها. ايه. اللي توصل تما قول لهم وروني الحاج حمد. ولا تلفت عليا المحطة. قول المطار. المطار. ايه. المطار. صافي. والما فين طار؟ ترى قلنا لك اصاحبي سميتو المطار. صافي. المطار. مطار الحاج حمد. الله يجزيني ياك. ولا تلفت الحاج حمد المطار؟ L'aviation. L'aviation. تلفت l'aviation. محطة. محطة. تلفت كاع المحطة قول ثاني المطار. المطار. ولا تلفت المطار؟ رجع للدوار. الله يعاونك اخويا. الله يعاونك. الله يعاونك. دريك. الله يبارك. بارك الله الشريف. سولوا عليه راه عايشوفني مسكين يدخلني لشي خدمة. حاج حمد محطة مطار l'aviation. الو. ايه الحاج حمد هو هذا. اخ. الطيارة غتدخل مع الجوج. السلام عليكم. واخا نشوفوك. واهلا. سلامه. ولا فيك شيكي. عليكم السلام. كتسول على شي واحد؟ اي ما عرفتينيش. لا. انت الحاج احمد؟ ايه. ها هو هذا. هو المعطي ولد عمتك حبيبي. وهذا المزقيطي. واه لله لله والله الله. كي داير؟ بخير. كي داير؟ والله ما عرفت. هاني. كي داير؟ كي داير؟ لاباس. صحيحه. الله يبارك. لاباس. لاباس. كي داير؟ كي داير؟ هاني. بخير. بخير. والله صحيحتك. لاباس. يا ولد الحاج حمد الله يبارك فيك. بخير. كي داير انت؟ الحمد لله. الوليدات. لاباس. مرتك. كلشي بخير. لاباس. المرأة ما كتعرفهاش انت. لا ما نعرف. ياك بخير. الله يبارك. صحيحة. الله يبارك. الله الله الله. يا يا المزقيطي. يا ريح تفضل. الله يبارك. كي داير؟ لاباس. بخير. لاباس. وكي داير البلاد؟ لاباس. وكي داير عمي احمد مسكين؟ مات لي البغل. وهو هو كي داير؟ هو لاباس عليه مسكين. وكي دايرة عمتي حليمة امك مسكينه؟ الوالدة ديالي. ديما مسكينه. البارح عاد تفكرتك. الله الله الله. عجبتك. ها حيد ذاك الزيف. عزيز عليا انا بزاف. بدات تمرغ فيه في التراب. والله كداها معايا. ونفد شي شيبات. عرفتها كداها معايا ديما. شي شيبات تلقاو عندها حمرين. لا كدعي معايا ياك. لا كدعي عليك. علاش؟ البيبيات اللي خونتي ليها باش جيتي راكب النهار الاول هنا لدار البيضاء. انت خلينا من ديك الهضرة صاحبي، هضره دازت عليها 16 عام هادي باقي كتجبدها صاحبي. ماشي. وانت خاصك تعرف دابا شنو انا هنا، انا هو الشاف وحجيت 4 الخطرات والناس كيعرفوني ما كاين على الحاج احمد الحاج احمد. مزيان. الا جيتي عندي ديك الهضرة ديال البلاد الله يرضي عليك نساها. صح. هضر معايا بشي هضره زوينة. صح. فهمنا دابا. صح. ايوا ياك بخير. انا وياك دركا نتفاهموا في شي. البيبيات ما خاونوش. صافي يا صاحبي. صافي. الناس كيسمعوا. صافي انا عندنا كرنا. ياك بخير. بخير. ويلا معايا للدار تغدى وحيد هاد الحوايج ودوش. يلا مرحبا بك. لا انا ما جيتش عندك على تغديها ولا ما. شنو؟ قهرتنا تمارات ما تعرف دوار. عرفتها ولد خالتي. تابعينا بالعذاب. ايه ولد عمتي عارف. جينا هنا باش دبر على شي خديمه واخا بوليسي ولا. بوليسي. ايوا بوليسي التقاري بعدا. والتقاري اللي شاد هاد البلاصة قاري. شادها بدراعي. بدراعك انت كنتي تغلبني نوض خود خايله درك. لا الدراع زعما راه هو الخدمة خاصك تفهموها. يا المزقيطي ديما تمزفت. ما مزفت. ياك بخير. زفت شانطي اللي مزفت. وبلاتي غنتسناو شوية قريبه ل 12 وغادي نمشيو للدار. ان شاء الله. ايوا. الله يبارك. ياك بخير. كي داير انت؟ بخير. صحيحه. الحمد لله. كلشي بخير على خير. الدار ديالي شتي راه عطيني السكون هذيك الدار اللي كتبان. مزيان مزيان. شتيها؟ مزيان. troisième étage. مزيان. بانيه ولا كاريه ولا؟ لا بنيتها الراس هذه. مزيان. خسروها لك بالمني. علاش؟ كنا ركبتيها ورديتي لها فمك. ديال المهندس. اش غاد؟ ياك بخير. الله يجزيك. ودي كي دايرة البلاد؟ عقل الصغر. ايوا اش غدير؟ كنا نضاربو. ما كاين. اش غدير ما كاين مشكل. توحشت البلاد والله. ديك واش دايز هنا؟ وثلاثة العيالات. ثلاثة؟ اييه. ايوا. وكلهم من هنا من دار بيضاء؟ لا جوج من هنا وواحدة من عندكم من البلاد. شكون اللي من البلاد؟ وهي اللي يا صاحبي حليمة بنت الحاج عبد القادر انت ما تعرفهاش؟ حليمو. ايه. تاع عندكم. عندي. وحق ولا غبرت بنت الحرام. ترى شحال راه حجت هي مسكينه. والله عمرها دار بنت الناس. ولدش معاك؟ لا ما ولدش. عارفه ما تولدش، راك واخد انا الاول. شنو هو؟ عارفه ما كتولدش مسكينه. والله عمرها داره. هاد الهضرة ما عندنا ما نديرو بها الله يرضي عليك. شتي كون راجل. انت واحد الحمار. يلا سيدي طلقنا سربي تخدم الله يرضي عليك سربيها. ادوي معنا وعطينا. جيب باش بغيت تشرب بعدا شرب. فليتوكس. شنو فليتوكس؟ هذيك مصوره فيها هذيك. الصويبس. ارى لي يا سيدي وري واحد القهوة كحلانه. الله يبارك. دابا غدبر لنا شي خديمه. من بعد ان شاء الله، من بعد حتى معايا دابا. ما كاين مشكل. اييه. ودي. اش غدير؟ كلشي زين. الحمد لله، وانت كتشوف. تكسيتي. وهذه حوايج الخدمة مع الوقت. كسوة هذه منين جاتك؟ ديال الخدمة، ديال الخدمة. مزيان. من السعودية دي جايين. دخلتي الخدمة وليتي. اييه شاف. شاف؟ اييه. مزيان. وانا الخدمة الحمد لله كتعرفني شاده بدراعي انا. لا انا عاود لي الدراري ولا الدوار قال لي ما دراعك ما والو. كيفاش؟ حيت الدرقه اختك انت هي الاولى دخلت الخدمة. ايه راه قارية تا هي. اييه. هي اللي طلبت عليك الشاف. اييه. ودخلك. اييه. ايوا راه تما هنا هذا الشيء اللي قلنا. وبنادم راه خدام وصافي، اش غدير الخدمة هذه؟ ايش غدير؟ غادي دير واحد القضية الله يرضي عليك، انت غادي تسمح ليا. علاش؟ عمرني ما نشوفك في هذه البلاصة ولا نخلي دار بوك. انا ماشي ولد عمك، الله يعاونني يعاونك، دويت معاك. سلامه. انت حمار انت. احنا قادين على روسنا. صافي يا سيدي. لا جينا لدار بيضاء راه حنا قادين على روسنا. سيرين على جدك وجد والديك، جد اللي باقي يجي عندك. هوب دبروا على روسنا على خدمة، ما نبقاو معولين عليه. نعدو حنا. سيدي قيد الناس اللي ما خدامينش يجيو عندنا يتقيدوا، l'usine ديال الحاج الفريتيه هو تفتح. الناس اللي ما خدامينش. 150 ألف فرانك في الشهر، وفي الغداء دجاجة، و70 تقشيرة في الشهر. الناس الشمورة البطالة يجيو عندنا يتقيدوا. السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايرة؟ لاباس بس. بخير؟ لاباس. لاباس؟ اش داكشي؟ بغينا نقيدوا. بغيت تقيد؟ سمعناكم قلتوا معاونة. فين كتسكن؟ أنا؟ لا جيفي. العروبية؟ ما عمرك خدمتي؟ لا. كون راك مجوج وعندك الوليدات. مسكين. الله يجيني ياك. لا بغيت تقيد. اسمك؟ أنا؟ بوبريس. بوبريس، ولد من؟ ولد بوم قيس. بوبريس ولد بوم قيس. وأمك؟ الزرزومية. سميات. مجوج ياك؟ شحال هذا باش تزوجتي؟ واش جبدك تا بالزواج؟ نقيدوك واش مزوج ولا زوفري ما مزوج؟ لا مزوج. شحال باش تزوجتي؟ شي شهرين هادي. يا باقي ما عندكش الولاد، هذيك الساعة تتولد الدراري وغتولي تاخذ عليهم الزيت والدقيق داخلك بالله؟ ان شاء الله. الدراري تعطوا عليهم الدقيق والزيت؟ اييه. دير 8 هذه. كيفاش 8؟ انت كتبيض ولا؟ يلا تزوجتي 8. لا ماشي ولادي، واني مربيهم ربابي ربابي. يقول لي ولاد شي واحد اخر. المرأة جابتهم معاه. ربابك؟ 8. 8. كلهم كبار. كاين اللي كبار مني. الله يصلح، الله الله يصلح. يجزيني يا مزيان. الله يجزيني. انا قيدت لك 8. كون درتيها 9 كاع. علاش 9؟ واحد اخر تا هو باقي في الكرش. ايوا تنزيدو نقيدوه، ما عرفناش واش دري ولا دريه. ما غيكون لا دري. ولا تزاد الدريه. قيدو دري. ولا تزاد ميت. قيدو ميت. كي غنديرو؟ نشدو عليه الدقيق ويدبر. اسمح لي، حنا عارفين اش كنديرو، تنزيدو نقيدوه. الله يبارك. فالزيت تا. انا؟ في الحصاد. وانت من عام زايد فيه؟ انا ما كبيرش بزاف، قريل البغل ديال ولد المعطي تعرفت. انت دابا بنادم ولا بغل؟ وشحال عندك في عمرك اصاحبي؟ انت ما عاقلش انا. قدر. كتعطي ولا نتري؟ اييه. دير 210. واش كتفلى عليا ولا شنو؟ تقول شحال عندك في عمرك اصاحبي؟ اللي بغيتي، قدر. شنو نقدر ندير لك 30، 40. دير 40. ندير لك 35. دير 35. ها هو. الله يحفظك. الله يزيدك. وباك شحال يكون عنده؟ دير لي 18. شكون اللي والد الاخر، انت ولا هو؟ كاع ما تقيدوا، راه مخاصم معاه، راه في شي شكل شي نهار نبرقق دين موتاو. الوالدة عندك ما عرفتيش شحال يكون في عمرها؟ الوالدة هدا عليا ماتت خلاتني في الكرش. وشكون اللي ولدك انت؟ عنايد. تا واقيلا جن تسلطتي عليا. كلشي قيدتو لك هنا، تاخذوا الدقيق والزيت والصابون والدار والكوزينة والماء والضوء، من بعد داكشي. الله يبارك في الله. خدمة. كتقرا شوية؟ شوية. شنو هي هادي؟ هاد الكحله فاخر. انت حيد يدك اش من فاخر. خذ هاد الورقة وغتمشي برا عند الباب وتصنت العيطه، بلي تسمع سميتك نعيطوا عليك جي. الله يحفظك. صافي؟ نصنت العيطه. تسمع السمية جي عندي، انا غنفهمك اش غدير. نجي. الله يعاونك. خلينا نقيدوا هاد الناس. والدقيق؟ وسير تنعيطوا عليك اصاحبي. صافي. ما نجيب معايا لا خناشي خاوي لا والو. صافي دوينا كلمة واحدة. ما تجيب والو. صافي، أنا نخدموا. وحنا هضرنا. يلا سيدي. نجيب معايا شي طالب معاه شو يهز معانا. واسمح لينا صاحبي خلينا نخدموا. صافي. هاني قضية. الله يزيني يا. دابا داك الزيت اللي غتعطيونا بالقراعي ولا بالبوديزات؟ خلا دار امك كتفهم، خلينا نخدموا. يا امي مصيبة لصقت. صافي، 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 ما تقلق. صافي، شو شحال ديال الناس باغيين يتقيدوا اصاحبي؟ على خرج شي زيت جديد ديال خلا دار امك؟ هي دابا كتعايرني انا. برا سيدي. صافي. غنسولو صافي. دابا الدراري 8 كلهم بوديسو ديال الزيت. واني باطل كحل تخرج غنخدمو اصاحبي. صافي، يا سولنا. صنت العيطه. اجاه باغي نتقاولبونا. فاش؟ وال congé فين فين؟ خدمتي بقى لك على ال congé تا برا. وجه النحس. باقي ما ترسمش معاه. عبد القادر ولد الجيلالي، شعيب بن علال، فاطمة بنت احمد، صالح بن شعيب، حسن الفرياطي، عباس بن عبد القادر، بو بريس ولد بو مقيس. ابريزه. زيد زيد. الله يزين ايامك. انت دابا صافي غتمشي تريح مع دوك الناس ليه غادي نتسناو الكاميوات تيجيو. كاميوات يجيبوا الدقيق؟ لا ماشي الدقيق، غادي نديوكم تمشيو تجاهدوا، غادي نضربوا اليهود. ها؟ غتمشيو تجاهدوا على اعلام النبي. ضربوا اليهود؟ اه. ديروا بحال داك الشيء. شكون بغا يضرب اليهود اخو؟ غادي نمشيو الرجال وغتمشي حتى معاهم. اجي يا سي العساس دي هذا صافي بلا دوينا مع دي ليه. بلاتي راه مريض فين يدي تبلاتي. سير اسيدي ريح مع الناس الله يرحمك. اسمح لينا. علاش بغيت تسول دابا؟ حيت قلتو غتعطيونا الدقيق الدقيق والزيت وداك الشيء كله غادي يبقى لولادكم. قول لي الدقيق والزيت غياكلوه الدراري. اييه. وحنا يقمطونا اليهود. صافي تقيدتي غتمشي مع الناس. كرام مشاو الرجالة. معلوم ما كيمشيو على الرجالة وما كيجاهدوا على الرجالة. الرجال. شركت النبي. المراة والعودة ولدت في كل البلاد. شرق هذيك الورقة شرق. علاش؟ انا ما راجلش. على مالك مراة ولا؟ اكثر من المراة. كيفاش بحالاش؟ معطوب. معطوب؟ منين؟ شنو هي هذه؟ نشوف. يا لطيف، تيدك معوجة واش تقيد اصاحبي؟ ايوا تتقيد ناس خاصك نقلبهم اصاحبي. خاصك توريها لنا قبيلة تبع. ايوا باش تقيد الله يتبعك البلا. صحابها معاونة سعيه كيره. ودوزنا معاك ساعتين ديال الوقت برا سيدي. شرق الورقة. صافي يا سيدي عطينا اتساع. حقروها على الدراوش. وجه النحس خرج برا. ها هو غادي. سخط الوالدين. الله سيدي الناس المعطوبين المعوجين يجيو عندنا يتقيدوا. اللي عنده يد وحده معطوبه كنعطيو 100,000 فرانك، جوج يدين معطوبين 200,000 فرانك، 40,000. اللي مدقدق كله فاصل من يدين ورجلين كنعطيو 500,000 فرانك. زوينة. زوينة تفرح المعاونه. باغي 500. والله مسكين هذا السيد. السلام عليكم. مريض اخوياك؟ كتعرف شي واحد اخر تا هو بحال هكا؟ الدوار كامل بحالك. ولا قيمة. انا راه هو الصحيح سبقتهم. يا ودي الصحيح تا صحيح. اسمك؟ جمال. الله لا جمال بحال هكا دايرو.